ما كان عم يحكي إلا عنك، ما بيهمه شي غير سعادتك. كل قعداتنا سوا كنت كل حديثه، حتى أنا وعم وصله على المطار كان كل همه أنت. وهيك بيتصرف إذا كنت هالقد بهمه؟ هيدا التصرف ما إله غير تفسير، يا هو مشغول لفوق راسه، يا أما صاير معه شي. حتى لو الشغل لفوق راسه واخد له كل وقته، بيقدر يعطيني 5 دقايق من هالوقت يطمني عنه. وإذا لا سمح الله صاير معه شي، أنا أول وحدة لازم أعرف شو صاير. بس يوصل الإهمال لهالدرجة، هيك رح يخليني أفكر بحسابات تانية. حدا بيعرف شو فيه بالفعل إلا أمه، وعم بتقولي فجأة اختفت وما بتعرفي عنها شي. هيدا الشي بيأكد إنه عندهم مشكلة، ما بدهم يشغلولك بالك حتى يحلوها. بس هيك مشغول بالي أكتر بكتير.